مع انه الحال ابدا مو ماشي، الميكروس والله لساته ماشي، وفرامه مبلط سجمانه مشاحط، وفرشه جوا مليان فشاشي، ولحتى يضل هالميكرو ماشي لازم بالحال وقف طناشي. يا بيتي يا بيتاتي مستر لعويباتي، يا بيتي يا بيتاتي يا مستر لعويباتي، وفيك خلقته فيك ربيته فيك بربي وليداتي. معلم قاعد بأمان الله، ما اسمع لك إلا صفيرة. ها اخت هيشقته. ايه والله سمعتها امبارح، ومن بعد منا ما اسمع لك الا ولا طالعه من بيت الحاجة مفيدة. انا ما قلت لها الهاوي نازل بحضنه وركضت لك هذيك ركضتي. ايه طلعوا عم يولولوا على بعض. العمى والهاوي ما نزل بحضن الحاجة مفيدة. لكن وين؟ لزق منهم دكانة أبقارو. طيب ليش الولويل؟ هذا يا سيدي مسلم قلبه معبى من عزة، مرت اخوه عربي. هي بذاتها، على انه كل يوم الصبح تحميل الحمام العربي. شنو سلامة معرفتك يعني، المخلوقة ضلت بحاصرة بحمصية اولاد هذيك الحسبة، وعربي على هون ساند لخاصرتها الحجة مفيدة. صعبة والله، صعبة خير الله. شنو لا تؤاخذني بهالكلمة، عزب دار ولا أرمل شر. ومسلم ليش متجاكي؟ لك هذا لما نزل الهاوين فكر القصا انطق وانبحت لك كفرت بحتي على مرت اخوه. طبعا هي ولولت عليه. انت عيني، وانضمت لك مرته روعة لجوقة الفرح للولويل. بس والله كأنه كترانة مشاكلهم هالجماعة آخر فترة. لك أخي من وقت ما عرفوا إنه بح ما بقى في رجعة على حمص القديمة، صاروا الجماعة يقضوا جمعتين عند الحجة مفيدة وجمعتين ببيت خالها لعزة الأستاذ رياض، هذا اللي بالمزي. طيب وشو عدا ما بدا؟ ايه كمان بقى العمل ايه؟ ايه مو طلع بيت الأستاذ رياض ضمن المخطط الاقتصادي ورا الرازي يعني؟ الله يكون بعونه، بده يستأجر هلا. انت ست الوالدة موقعتك شي على راسك لما كنت ببو ولا شو القصة؟ شو ليش شو في؟ لك حمصي هذا دادا ما بتطلع له موافقة أمنية. يا سيدي خاطرك مع السلامة. ايه لك مو خاطرك مع السلامة. لا فعلا خاطرك، لأني عن جد لازم روح. لوين وشوت كاسة تانية؟ لك بدي روح شوف شو صار بقصة بيت صهري بالزبداني. هذا شيت امريكا؟ ايه هذا هو. ها ابن حلال عم يحاكيك على الواتس؟ ايه ايه لك صار اعطيك يا زلمة. اوف العمى على هالشغلة. خير خير شو في؟ لك هذا عم يقول لي انه عمل اتصالاته وخبروه انه البيت بخير. ايش انه عملوا اتفاقية؟ الحمد لله. يا حسين حمدة لا تقلي استولت عليه عصابات المسلحة. لا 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 عصابات ولا شيء، معناتها اموركم بالسليم. ايه بس العفش سلامتك. اللي بيصير عليك بيصير على غيرك، المهم البيت موجود. ايه بس مقبعين البلاط والسيراميك. ايه فضلت خيركم مو مشكلة. لك ماشي بس البيت. شو بو البيت؟ راح داكيشي العوض بسلامتك. شو يعني؟ قال عطوه بداله ملحق مع تراس بريف ادلب. شو؟